انت مبسوطة؟ hi. ايه ماما. ايه حبيبي. ليه؟ كلهم بكره for 10 days، هدول في 10 ايام هون. اليوم براهين. ليه زعلان هيك؟ شو؟ عم بيأذيك الإنسان؟ صار له شهرين. إنسان naughty، ها؟ ترجع بعد 10 ايام مشان نظام infection وتاخذ ابره، so ما اجى ما اجى. طيب هذا عم ينزل. خلص خلي كثير قصص على السفرة وهيك. انا ظبطت. محل ما نظفوا لها؟ لا لبكره اعطيك في ورقة. okay بعد خليها عادي. 10 days make sure انه ترجع. ايه نرجع نجيبها اكيد. لان هذيك المره ما رجعت، عم بشيك ال file. يمكن ما فهمت الماما او كانت مع خيي كمان. اليوم شفت. Same thing, it's a scar. ما بدي شيلها، ما بدي وجع. بلش which is basically just a couple of days، مش عم ننطر جمعة سبت أحد تاني. اتفقنا؟ هلا في skin infection definitely. هلا هاي اكيد يا حدا مجرب يأذيه يا شيء شايفينها؟ ابصر شو بدها disinfecting، بده ينحرق قبل. okay منه كثير كبير بالعمر، في شي سنة تقريبا. okay طيب وقف. بيمشي بيمشي. بياكل وبيشرب طبيعي، كله بتصرف عادي. ايه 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 كل شيء عم حط له. ما بيوقف ما او برملي ثاني ما انت وقفت انا ليش؟ okay so this is definitely an old trauma، هي مكسوره، كسر قديم. okay okay ورايح على الاجر. There is nothing much we can do about it. يعني الاجر